اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره اخرى. الحقيقه احب اقدم لكم هنا كتاب جديد انا منزله كالكترونيك بوك اسمه ميد اطلس، وهو عباره عن ميديكال اطلس ولكن غير تقليدي. ميديكال اطلس بطريقه جديده عمليه براكتيكال في الجنرال براكتس في الممارسه الطبيه نفسها. بيتميز بايه هنا بقى؟ اولا هو بسم الله ما شاء الله 1720 صفحه من الصور، وكل صوره عليها كومنت لطيف مني يشرح النقطه المهمه، وعامل منه فيديوهات كتيره قوي برضو عندنا في ميدليرن، سواء اليوتيوب تشانل او ميدليرن دوت يو اس الجديده. الفكرة العامة فيه انه كلينيكالي اورينتد، بمعنى ايه؟ ان انا مش باخد بقى كارديولوجي لوحده، شيست لوحده وكده، لا لا لا، ده سيمتوم اورينتد اور ساين اورينتد. يعني بمعنى حالة مثلا هيدك، حالة ابدومينال بين، حالة شيست بين، حالة ني بين اور ارثرايتس، ايه الايمجز اللي في الدنيا اللي ممكن تبقى ريليتد لهذا الموضوع ومن كذا زاوية وغير متكررة. يعني you'll be astonished ازاي هذا الكم من التقاء، من اكس رايز لاي سي جيز لايكو كارديوجرافيز لسونوجرافي لسيتي سكان لصور باثولوجي سلايدز الخ لكلينيكال سيمتومز اند ساينس. كتاب الحقيقه بيتميز بان انتوا بتمشوا تبع السيمتوم والساين وتشوفوا بتقليبه سريعه جدا الكومنتس بتاعتي على ايمجز لطيفه جدا، ومعاها كومنتات سريعه جدا تساعدكم على استرجاع الموضوع ولمته. يعني نشوف مع بعضنا بعض الصور كده اهوت منه. انا حبيت بس اديكم فكره، تصور عام، دول 1750 صوره تقريبا. انا بس بفرجكم على هذا الكتاب من جوه، حجمه ايه وشكله ايه، والفرايتيز والكومنتات جميله وشارحه وموضحه الى اقصى درجه ممكن تتخيلوا. حتى السكين ديس اوردرز موجوده، انواع الالكتروكارديوجرافي والشيست اكس رايز والجاجلر فينس بريشر الى اخره. كل ده مشروح بسلاسه شديده جدا. موضوعات الجنرال براكتس كلها موجوده، يعني هي في الجنرال براكتس ده كتاب رهيب كمان يخلي الواحد يلم الامور المختلفه بتنوعاتها. حتى مثلا اختبار الساينسز بترانس اليمونيشن مشروح ازاي ومعمول مثلا بصور زي هنا. الكتاب الحقيقه يعني متميز بانه فيه كلينيكال سيمتومز وساينس وبعض التاتشز، ساعات ثيرابيوتكس خفيفه لما تكون ريليتد، ولكن هو اساسا ميديكال اطلس كلينيكالي اورينتد مبني على الحالات. انتوا بتدوسوا على الحاله مثلا هيدك ابدومينال بين شيست بين، ويروح واخدكم في ال 1700 صفحه دول على الصفحه بتاعه الموضوع، تراجعوها بسلايدز من اجمل ما يمكن، تقروا الكومنتس تعليميه من الطراز الاول. وانا ليا فيديوهات كتيره على الميدليرن يوتيوب شانل هنا، هتلاقوها في الميديكال اطلس متاخده منه. يعني ان شاء الله يا رب ربنا يدينا الصحه ونكمله كله. ولكن هذا هو الاطلس اللي انا عملته، وعملت فيه مجهود كبير جدا الحقيقه، عشان ده كان احد احلامي ان يبقى اتكلم من منظور اكلينيكي، ولكن اراجع من خلال ايمجز جميله وسريعه رهيب بيفور الاكزامز والبريباريشنز المختلفه. يعني الحقيقه هذا الكتاب يعني اعتبره بالمقارنه بالحاجات التانية اللي عملتها، يعني له خاصيه عندي خاصه، لانه بالحقيقه لامم القصه كلها بطريقه لذيذه وسلسه وسريعه. لو داونلودد الاب ده، او سوري انا اسف، الاي بوك على السيلفون، على الكمبيوتر، على ال او اللابتوب، على التابلت، كل دول يسمحوا تداونلود الفايل وتتفرجوا بطريقه جميله جدا. تدخلوا على الموضوع اللي هتقابلوه في حياتكم العمليه، او عاوزين تدرسوه تتفرجوا على صوره. يعني شيء هيعجبكم قوي، يعني فوق ال 1700 صوره بالإلستريشنز، بالشرح المبسط البسيط عشان يوضح الفوارق. يعني الحمد لله يعني بقى متاح وافيلابل، وفي لينك هحطها لكم في الصندوق اللي تحت الفيديو، هتلاقوا فيه الميد اطلس، تقدروا تدخلوا عليه وثرو ستيبس بروسيس تقدروا تشتروه للي عاوز يقتنيه. طبعا زي ما احنا عارفين في الفيديوهات انا عارضها تماما مجانيه، ولكن الحاجات اللي هي الكتب الطبيه فيها شيء من البرايس البسيط، عشان بس نقدر نكمل ونكبر ميدليرن باذن الله. فهنا اللي عاوز يداونلود الاي بوك ده
يقدر يدخل على اللينك اللي انا هبقى حاططها في البوكس كده وانس داس اللينك ده او داست اللينك، هتقدروا تدخلوا في الستيب بروسيس بتاعه شراءه وداونلود على طول على السيستم عندكم واستخدامه فورا. فاهلا بيكم معانا وحاجات جديده دائما مع ميدلر. يا اهلا بيكم دائما، شكرا جزيلا.